السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كشفت بعض المعطيات المتحصل عليها أن مصالح الدرك الملكي فتحت تحقيقا حول حادث سقوط طائرة سويدية تحمل ترقيم SEKUS أمس الجمعة ضواحي إقليم بولمان. وبحسب المعطيات ذاتها، فإن مسؤولي الدرك والسلطات المحلية توصلوا بمعلومات تفيد بكون الطائرة التي كانت قادمة من الرشيدية ومتجهة نحو مدينة فالنسيا الإسبانية أصيبت بعطب تقني قبل أن تسقط بأحد الحقول بتراب إقليم بولمان، وعلى متنها شخصان هما قائد الطائرة ومساعده. واستنادا إلى المعطيات ذاتها، فإن طاقم الطائرة نجا بأعجوبة من الموت المحقق بعد ارتطامها بالأرض، حيث لم تشتعل فيها النيران مثل ما يحدث عادة في حوادث الطيران.